واحد الراجل ما كيصليش، كينوض قبل الفجر، لا وضوء لا الصبح لا نافلة لا الصلاة. فين غادي؟ غادي يقلب على طموح الدنيا. ملي شافوا الله تبارك وتعالى هكاك خدام غير الدنيا، قال لي هاك هالمال، جمع فلوس كثيرة تشبع. شرا طوموبيل وجا عند المرأة قال لها ركبي حدايا وطلعي يلا نسارك من طنجة للقويره. ساروا غاديين مع الطريق، ما يلقى غير واحد الدرهم واقف في الطريق كيشقر باغي يركب، شقر عليه الدرهم وقف. قال لي خويا هزني معاك. قال لي شكون انت؟ قال لي الدرهم. قال لي مرحبا الدرهم ما نفوتكش اخويا. هاد المراة اللور هز الدرهم القدام، سار غادي ما يلقى غير المليون، شقر عليه وقف. قال لي خويا هزني معاك. شكون انت؟ قال لي المليون. قال لي الله يسر المليون والله ما نفوتك. هو يدور في الدرهم، قال لي واد الدرهم هو قد. قال لي اركب اللور اطلع لقدام السر المليون. سار غادي مع الطريق، هو لقى المليار، شقر عليه وقف. قال لي هزني معاك خويا. قال لي شكون انت؟ قال لي المليار. الله يسر المليار بلا ما تشقرني شتك، كنت غنوقف وحدي بلا ما تشد. رد درهم والمليون والمرا اللور وهز المليار قدام، سار غادي. هو يلقى الدين، شقر عليه الدين وقف. قال لي هزني معاك خويا. قال لي شكون انت؟ قال لي الدين. قال لي اسمح لي انتقل. اش قال لي الدين؟ دخلنا عليك بالله غادي غادي لا ما صبروا اديني معاك. قال لي قلت لك انتقلوا مش هرجي. سمعنا بعض الهضرة الخاويه. زاد خلى الدين في الطريق، ما يتلاقى غير مع واحد جاه هو يعطيه الضرب، هو حبسه. قال لي عندك ملاك الموت داير ال barrage قدام. قال لي خويا كان شي طريق من حوط عنين. قال له طريق الله شحال من وحده؟ تا وحده. خمم تاعيا هو يعطي راسو لل barrage. خلت اصحابي ال barrage وتلقى ليه ملاك الموت. هزنا اش هزنا؟ هز المليار والمليون والدرهم والمرأة. ملاك الله هو يديرك. الدين فينا؟ قال لي ما جتوش. وعلاش؟ قال لي متقل ومشارجي. قال لي راهم لا يوصلك التمثالي. هو بدا يطلب فيه. ومالك الله دخلت عليك والله لما اسمح لي نحط المليار ونحط المليون والدرهم ونرجع انا المرة للدنيا نجيبو الدين ونجيب. اي قال لي فاتك الفرصة. اجي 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 نوريك الدنيا فيها. الزنا من اللي ضربوا يا خويا تيدقر راه باقي طحن فيه درك، لا فكاك لا من يفك. او شكرا.